كوكو البنات، على سلامتكم. مرحبا بكم على قناتي يا صحابي وحبايبي من شيخ زابونيت. وحشتكم برشا، غبت عليكم شويه ويعطيكم الصحه الكل اللي بعثوا لي بلان دو ميساج وتسالوا عليا وينك عندك شهير tu n'as pas posté de vidéo وقتاش باش تهبط لنا فيديو جديده. et ça me fait énormément plaisir. يعطيكم الصحه وانا توحشتكم اكثر من اللي انتم توحشتوني. واليوم فيديو جديده فرحانه برشا اللي باش نعملوها. سي لا دوزيام سور ما شين، ما عملتش منهم برشا لي فيديو فلوغ. انا لو فلوغ دوجوردي هو get ready with me سبيسيال مارياج. دونك باش نحضر روحي، عندي لو مارياج دو مون كوزان، ربي يكمل عليه ويكمل عليكم الكل، بنوتات الكل اللي باش تعرسوا صيف السنه وربي يهني الجميع ان شاء الله. دونك هذه سي اون فيديو اونتر بارونتيز اللي انا من عام ولا حبيت نعملها، مي فيو كو سي ان بو ديفيسيل دو لا فيلمي. كي تبدا خاطر وحدك وسيليباتير تلبس حويجاتك وتحضر روحك في اقل وقت ممكن وتطلع. اما كي تبدا اون سورتي بوغ ان مارياج اون فامي وعندك دي زانفون، ناكد لكم معناها اللي ما طلع عائلتك الكل وطلع صغيراتك الى ما تشاهد. دونك سيتي سيت ريزون لا اللي خلتني عامله اشاك فوا نبدا عندي ان مارياج ونقول جو في فيغ لو فلوغ، من بعد يا اما ما نكملش نفيلمي، يا اما حاجه تعطلني، يا اما ما نكملش، يا اما جو دوا مو ديبلاسي حاسيلو. anyway السنه دونك vous étiez nombreuses à demander cette vidéo. دونك عملت اللي في جهدي الكل باش نجموا نصوروا الفيديو. دونك فيديو نتاع اليوم كيما قلت لكم سبيسيال مارياج على قوه جهدهم، او تغزروا الحرقوس الحنه الجو الكل. اليوم عندي وطيت مرت مون كوزان. دونك اون فا فيغ لو ميك اب. مش نستعمل دي برودوي الكلهم جدد، اول مره نستعملهم معاكم، وباش ما نقعدش نرغي ياسر وقت الفيديو وانا نعمل في الميك اب نتاعي، جو في لي زيتيليزي هكاكا اون فيرسيون رابيد. ومن بعد كيما العاده في لي بروشين فيديو نقول لكم عجبني البرودوي ولا ما عجبنيش، يا اما تلقاوه في لي فافوري يا اما تلقاوه في لي فلوب. من بعد باش نوريكم اللبسه العربي اللي انا باش نلبسها. سي سرا اون فيديو تري انتريسونت. دونك اقعدوا معايا للاخر، سا مو في توجور بليزير. وكانك مازلت ما عملتش ابونمون اي تو هيزيت، نيزيت سورتو با اي تو اكتيف لا كلوش باش توصلك كل فيديو جديده انا نبوستها. و اونتر بارونتيز وقبل ما نبدا في التوتو وفي بقيه الفيديو ونعرف اللي باش تسالوني عليها الحكايه هذه، انا جي با معناتها مالوغوزمون خاطر سينو اذا باش نعمل الفلوغ من الصباح صار يدخل ترو لون باش يولي معناتها شريط سينمائي ما عادش اون فيديو. لكن من الصباح خدمت ومن بعد تعديت حرقست ومن بعد تعديت للحجامه، عملت دي بروتيين لشعري كيما تشوفوا فيه. بون انا جي لي شوفو ليس، اول مره هذه نعمل دي بروتيين لشعري، عملت دوتر ليساج سا فا اتر لو سوجي دون فيديو اتو نعملها بروشينمون. لكن بما اني اول مره نعمل دي بروتيين لشعري دونك جو في لي ليسي كيلكو طون، ومن بعد كي نحكي لكم او موان هكاك نعطيكم تو لي ديتاي ونشوفوا ليفولوسيون ونشوفوا الكاليتي نتاع شعري ونولي نجم نعطيكم بلوس دو ديتاي. والفيديو هذه زاد نتاع ليساج طلبتوني فيها برشا، دونك ريستي برانشي ريستي كونيكتي باش ما تفوتكم حتى فيديو. وتو ديريكتومون نشد شعيراتي ونبداو ديريكتومون في التوتو ميك اب. اشاك فوا تو نوريكم لو برودوي، مي بور فيغ بلو فيت مانيش باش نحكي ياسر، نحط لكم ان فون ميوزيكال باش تشوفوا معايا ونعملوا بعضنا قاعده مزيانه كيما العاده. دونك نو راتي اوكين سكوند دو لا فيديو وقعدوا معايا للاخر. دونك اول حاجه جو مسوي ديماكيي لي زيو، انا جوست عامله ان ماسكارا و ان سامبل اكرون، ماني عامله حتى شيء كيما ريتوني قبيله. وجو مسوي ديماكيي افيك لو ميسيلير هذه دو شينيهيل، عملت لكم عليها اون فيديو نو راتي با لوكازيون دو لا ريغاردي كيما ريتوياش، نخليها لكم زاده اون بار دانفورماسيون. وشنو عملت اخر؟ شديت شعري وجي مي دي لونتي دو كولور. ساعه هكا كي تبدا عندي اوكازيون نشرح عليهم. اول حاجه باش نخدموها باش نخدم التان على وجهي، ما عملت حتى شيء، حطيت كان مون سيروم دو شي اسيبتيكا كيما العاده. سينو جو في كومونسي بار لو فون دو تان هذايا دو شي استيلو دير، وهذايا عندي انا في التان 01 فريسكو. جو نفي با ميتر دو برايمر، يا با دو بور، دونك ما نستحقش لهذايا الكل. وانا ديما نحب نحط لو مينيموم دو برودوي على وجهي ميم سي سي ان ماكياج دو سواري. لو فون دو تان هذايا يلس انفيني مات ويخلي لك انفيني فلوتي، على ليميت تنجم حتى تون لو بودر با. دونك دو بوين دو فيو كوفرونس إلي بيان، والتكستور نتاعو اني با ليكيد. دونك تو تشوفوني مانيش باش نحط برشا كونتيتي وباش نخدمو نجم على ليميت حتى تخدمو بيدك. انا باش نستعمل البانسو هذايا دو جي ازل، بانسو بور فون دو تان. ياسر محليها التوني نتاعو.
j'aime beaucoup. Vraiment application très facile. نقولك اللي في ثواني تعمل لو طعم تاعك، معناها tu n'as pas besoin باش تقعد تعمل وتقيدي ما يخليلكش دي تراس، ما يخليلكش معناها لي تراس نتاع البنسو انت بجد إلي توبيسيم. Regardez البنات، شوفوا اكل فيني، شوفوا اكل لوميير، شوفوا كل بون مين اللي يعطيها. ناكد لكم ميم با اون مينوت وعملت لابليكاسيون دو فون دو تان، إلي جوست دوردر. تو نتعداو ديريكتومون باش نعمل لو ماكياج دي زيو، باش نستعمل لا باليت هذه دو شي تكنيك. عذروا اكل لي كولور ما شابهم دي كولور ميتاليزي. فوالا لقيتوهم en terre cuite ياسر مزيانين، hyper pigmentés، فيهم هذيا والكلهم فيهم دي بتيت بايات، دونك convenable بالكدا للماكياج دو سواري. دونك جو ديزي هذيا ماروني، هذيا ان بلون كاسي، هذيا ان روج بريك، هذيا ان روز جولد، هذيا ان فيولي، وهذيا ان غري ميتاليزي. ياسر مزيانين يمشيو لك معناتها كيلكو سوا لا كارناسيون تاعك تنجم تعمل. جو في فو سواتشي نقول لكم انا حاليا في عيني الكولور هذه المارون، تنوريكم. اغزروا اكل كولور. انا اول مره باش نستعملها عمليتها في التستور، كيف شريتها ياسر عجبتني. ريغاردي سيت كولور، حاجه روعه ياسر مزيانه، وكيما قلت لكم في لابليكاسيون ياسر سهله. دونك باش ناخذ مون بانسو دو شي ايسونس هذيا باش نعمل هذيا sur toute la paupière un peu poudreux. Je le swatch هذيا juste il va donner de la lumière. Donc كيما pigmentation مزيانه malgré que c'est une couleur معناها couleur فاتحه، ورغم ذلك عطى un rendu مزيان ياسر. تو جو في prendre هذه المارون هذيك قلت لكم ياسر حالي في عيني محلاه. pigmentation مزيانه عجبيني هذوما en terre cuite. Les fards en plus حتى الكونتيتي même si ماهمش برشا، nombre de fards il est juste de 6 اما الكونتيتي باهيه اللي فيها. Donc je vais prendre le crayon هذايا un marron métallisé pour les yeux golden rose metals، وهذايا مازال ديجا مش محلول هاني باش نحلو. دونك هذايا يجي في الريفيرونس ميتاليك اي بنسل نيميرو 03. وكما عاد البنات تشيكي لا بار دانفورماسيون تلقاو tous les détails des produits ou les références و اساميهم الكل. si jamais معناتها vous êtes intéressé par un produit تلقاو ديما العاده. دونك يجي كيما هكا و il est gras حسب ما انا استعملته في الميزون دو كوافير. فوالا هكا امرون ياسر مزيان باش نعمل ان بو en ras de cils supérieur وشويه في الكوان انترن هكا دو لا paupière inférieure مش ياسر. كما قلت لكم on va délimiter pour mettre en valeur le smoky اللي انا عملته هكا ليجيرمون. باش نرجع باش نخدم لا paupière inférieure، باش نرجع ناخذ المارون غلاسي هذيك اللي انا خدمت بيه، نعمل en ras de cils inférieur. تو نكملوا بالماسكارا. باش نستعمل هذايا دو شي اركانسيل اسمه شيري كيرل، وهذايا الريفيرونس نتاعو 004 برون ايريزي. فوالا هو يجي هكا في لي سوتون دو برون، اما راهو لا يعطي برون لحد شيء. فريمون لازمك تقعد تحت بروجيكتور باش تشوف اللي فما اون كولور في الماسكارا. انا يعني كي استعملته في التستور ما فيهش. مع الباهي فيه اللي البروس نتاعو كيما ريتوها هكاكا
مقوسة de façon باش يعطيك une bonne courbure للستيل نتاعك. دونك فوالا جي ابليكي مون ماسكارا البنات هذايا ما عجبنيش في الابليكاسيون il ne donne pas de volume. دونك عملت مون ماسكارا دو شي AS معاه باش عطاني سو فوليوم لا. بعد ما كملنا المكياج دي زيو وان شاء الله يكون عجبكم باش نتعداو تو للتان نكملوه باش نستعمل لو كوريكتور هذايا لونتي سيرن دو شي لوفلي يجي سو فورم دو ستيلو اسمه ماجيك بين لوفلي. انا جولي ان ريفيرونس اصبر هاوي numéro 1 مكتوبة غادي دونك يجي سو فورم دو ستيلو هاكلي تحلو هكا باش يطلع لك لو برودوي. دونك انا مازال جديد لو فوالا دونك جو في لابليكي ايسي. يظهر لي لا تانت لي ان بو ترو كلير جو سي با نكمل نخدموه ومن بعد on va voir. Texture نتاعو elle est assez liquide. Et de toutes les façons le fond de teint اللي انا استعملته vraiment il est impeccable devant le jeu de la couvrance. juste باش نزيدو نضويوه شويه تحت العين. بالله يا طير بلغ سلامي لسود عيون. دونك في الاول يظهر لي ان بو كلير ويظهر لي زاده في الكاميرا يظهر لكم لونتيسير اللي ان بو كلير اما راهو با دو تو معناتها سافا جوست ليكليراج نتاع اللامب يظهر لكم هكاكا il n'est pas mal. donc texture ماهيش خايبه وكوفرونس باهيه يسو ترافاي اسي بيان اسي فاسيلمون. تو نتعدى جو في فيغ ان بيتي كونتورينغ باش ناخذ لو فون دو تان هذايا دو شي ريفولوسيون. اما خديت اون تانت فونسي باش نعمل بها لو كونتورينغ وهذه لا تانت اف 13. دونك مانيش نستعمل فون دو تان خاطرها غامق عليا برشا وانا استعملتها جوستومون شريتها جوستومون بور فيغ ان كونتورينغ خاطر تظهر لي سو فورم دو سيك معناتها يوتيليزاسيون نتاعو تكون سامبل. تو باش نتعدى نخدم الحواجب باش ناخذ سو بتي كيت هذايا دو شي ويبو ان كيت بور سورسيل اي براو شابين كيت شيب انديفاين فيه دو تانت اصبري مازال مش محلول ما فيش ميروار فيه دو تانت واحده كلير وواحده ان بو فونسي ومعاه un petit pinceau هكا ومعاه ملقط صغيرون تري سامبا ليدي معناها حلوه برشا. انا باش ناخذ لا كولور لا بلو كلير بيسكو انا جو سوي blonde je vais essayer de le travailler بالبانسو نتاعو un pinceau en fibre synthétique باهي il prélève bien et voilà عجبني الغوندو نتاعو بور لو مومون. نزيد نستعملو بعد نحكي لكم على طول برودوي كيما قلت لكم من قبيله. تو جو في بودري مون طان باش ناخذ مع بودر هذيا دو شي ستيلودير. شوفوا كلبو قداش مزيان قداش شيك معناها فريمون تحس حاجه ياسر كلاس. هي سي اون بودر ليبر الترا فين معناتها مش فين برك الغادي من الفين بشويه تحل هكا ريان كو لو باكاجينغ يشهيك باش تشريها وتحطها على لو كوافوز نتاعك. elle se présente comme ceci تلقى اون اوبيت هكا وتلقى لو كوفيركل هذاك منقب ريتور وهذاك يهبط لك لا بودر في الكوفيركل نتاعك. دونك انت تستعمل تري بو. دونك اول حاجه جو بودر هاك لونتي سيرن اللي عملناه ومن بعد نتعدى جو بودر ولو انه هو معناتها لو فون دو تان il ne nécessite pas انا جوست جو في بودري في الزون تي. يقعد لنا لو بلاش باش نستعمل هذايا دو شي اركانسي ياسر مزيان الباكاجينغ نتاعو. دونك اسمه هذايا او ماكسي براش يجي كيما هكا تحلو تلقى اون بوتيت بروس هكا واللو بلاش هذايا مغطي بان كوفيركل ان بلاستيك le voici. donc هذايا في لي طون روزي. donc هذايا الريفيرونس نتاعو نيميرو 1 روز ما فيهش ان ميروار. donc باش نعملو حبيت واحد روزي هكا وفيه دو لا لوميير.
يقعد لنا الهايلايتر تو باش ناخذ 6 ميني باليت جديده زاده دو شي ويبو اسمها سترابينغ ميك اب شيمرز كيت. سي ان كيت ماهوش هايلايتر برك، فيه لي 4 تانت هذوما كيما تشوفوا فيهم، فيه شايني كوكو والكلهم فيهم دي بتيت بايات هكايا، وهذا فيه راشن جولد، الثالث شامباني والاخراني سيلفر ستارز. تحل تلقى اون ميني باليت ياسر مزيانه وفيها ان ميغوار من هنا، وتلقى لي 4 تانت هذوكا. دونك انا باش ناخذ هذايا اللي تحت صبعي لو بلو كلير هذاك، باش ناخذ مون بانسو دو شي ليلا وباش نشوفوا زاده معاه لو ميني بانسو هذاك، ما هذاك ني با ادابتي بور ميتر لو هايلايتر. دونك باش نعمل هكا وباش نشوف لا بيغمونطاسيون. ريتوها البنات، يظهر لي دار لكم فاتح كل شيء في الكاميرا، اما راهو سي با سا. فوالا مزيان العمر نتاعو انا جو تروف بو. انا هذايا اللي عملته سيلفر ستار، ولو انه انا نحسو فيه هكا دي سوطون ان بو روزي مي بون. نجيو للي ليفر، يقعد لنا لي تاب دي ليفر، مش نستعمل سو روج على ليفر مات لا دو شي باستيل الكولور ان نيود روزي هكاك مزيان، وهذه سي لا نيميرو 31. مش نستعمل لو كونتور دو ليفر مع هذا دو شي اتونتي، هذا دو شي ريميل اكزاجيريت، وهذايا الريفيرونس نتاعو 063، وهذايا il se présente sous forme d'un crayon feutre هكاكا ريتراكتابل من غير لا تبري لا حتى شيء. دونك تري بري. دونك لو فوالا البنات كولور ياسر مزيانه، ما حبيتش نعمل اون كولور فونسي بيسكو جي شارجي لي زيو والكل. فوالا البنات كملنا الميك اب نتاعنا نتاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله يفا فوز انسبيري. تو نكملوا بقيه الفيديو نتاعنا، نوريكم شنو باش نلبس ومن بعد نوريكم لو توتال لوك فينال. ريستي افيك موا. دونك هذه لا تونو اللي باش نلبسها البنات، الجبه العربي نتاعنا هذيك الكل لو كول نتاعها ولي مانش الكل مطروزين باليد. الجبه نتاعنا لو موديل فيمينا يجي سور ان تيسيو اون ساتان، جبني الكولور هذيك. فما اللي مطروزين بالماكينه، منا خديت حاجه صنع يدوي من عند امراه تعمل في الارتيزانا، وطولها ما توصلش للاخر، توصل لشطار المولي، طولها مزيان. دونك ومعاها مروحة العربي بيان سور زاد الكل في الدوغي، هذيك زاد صناعة تقليدية متاعنا. هذيا الصنديل شريتو الايامات الاخرى اون فان دو سيزون من عند فينومينانو من بولاريس. دونك اخترت اول مرة باش نلبسو ديجا، اخترت ان تالون وهذيا اون فري كوير. دونك منعرفش وين مكتوب عليه اتونتي هاويك ديجا اون فري كوير. دونك حبيت ان تالون يكون كونفورتابل بيسكو عرس في العيله وباش نرتاح سيغمون. دونك ما نحبش حاجه توجع لي قدامي. يجي في الدوغي كي يبدا طافي مش مشعشع دين. دونك كيما قلت لكم كونفورتابل اون فري كوير. خديتو ليميت اللي فاتو من بولاريس. جو في ميتر بوشيت ديور نتاعي اون دوري زاده الكل اون دوري. بور لي اكسسوار مانيش باش نعمل برشا بيسكو ديجا يديا شارجي بالحنه وبالحرقوس. دونك جو في ميتر لا مانشيت هذه حكيت لكم عليها وقت عملت لكم اون فيديو اول. هذه موديل خلخال اما يتلبس في اليد ياسر ياسر مزيان وياسر محلاه. معاه يجيو لي دو بوكل هذوما كيف موديل خلخال زاده يجي ان انصامبل مع بعضه ومع الاليانس نتاعي والكل. باش نلبس كان لا باغ هذيا دو شي بارفوا تجي هكا اون دوري وفيها هكا الفاس ترونسبارون. ما حبيتش حاجه لي كولور لا حتى شيء كيما قلت لكم يديا سون اسي شارجي. باش نلبس لا مونطر نتاعي هذيا مايكل كورس. الفون نتاعها كيما لون الجبه نتاعي تجي اون دوري. دونك فوالا وتجي كبيره. و كوم بارفان جو نيفي ميتر لو بارفان لو كود كور نتاعي مون امور ايترنيل اللي
ما نعرفش قداش من فلاكون شريت منها هديه التريزور لو دو بارفان دو لونكوم لو دو بارفان. هذه عندي انا ديما في 100 مليلتر ديما نشريها نموت عليها ريحتها تقعد عليا على الاخر غيان كو جو ريمو لو كوفركل والريحه تولي في كل بلاصه نموت عليها. هي الريحه نتاعها اون توري ما نعرفش في حياتي قداش مره شريت منها. كل مره نشري لو فلاكون 200 مليلتر حاسيل ومن قبل ما توفى تلقى عندي واحده اخرى وكان خليتهم لي فلاكون راني عملت بيهم اون سيري. فوالا البنات سي ما توني دو سو سوار نلبسها ونوريكم لو توتال لوك. بالله يا طير بلغ سلامي لسود عيونه حبيبي من لي كابر غرامي شقي خاطر وزاد وحير منامي جروحي هفاها لجرح ما عاد البال